ما شاء الله. هي الطلبيه الاولى جاهزه. البراد، الصينية متوسطه الشكل ديالها، فضية. هادو نتاع البراد والكويسات هما هادو، 6 نتاع الكيسان ها هما. هذا الموديل بالصحة والراحة لصاحب هذا الطلبيه. تقريبا نفس الموديل اللي خداه السيد، هو البراد صغر من هذا وما فيش الذهبي، فيه فضي، كلشي فضي. هذا بحال البلاطو طويل، كويسات ملكيين، باقي لي هاد 6 كاع الكيسان ملكيين كلشي تباعو، باقي لي 6 من هادو. والبرارد باقي لي هذا صغير وباقي لي واحد كبير. مرحبا اللي بغى شي حاجة مرحبا به.